احسنتم، السلام عليكم، عيد مبارك، عيد مبارك للامة المسلمة واهل بوقادير، كل عام وانتم بخير ان شاء الله، ربي ان شاء الله يعاودنا المناسبة ان شاء الله. شكرا سيدي، تفضل شيخ. عيد مبارك لكل الامة الاسلامية وبصفه عامة والامه الجزائرية بصفة خاصة، وغاشينا هنا تاع المرينيه. اروح الحاج، اروح. قول الحاج، قول الحاج، قول صحيتكم الحاج. صحيت عيدكم، والله يحفظكم والله يستركم ولا قوي مثاكم، الله يحفظكم والله يستركم ويعيدكم مبروك. شوف الحاج باش ما يروحناش. الحاج خير، الحاج صعيدك. هو عيدكم مبروك، والله يحفظكم والله يستركم والله يرحم الوالدين والله يرحم الموتى والله يشدنا الحيين. امين ان شاء الله. هيا السلام عليكم. تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم، عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال في هذه المناسبة الأليمة، كل ميشنز، وبارك الله فيكم وعيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.